نارين بيوتي. رفضتني، فاهم؟ والله مستفز مستفز، هذا دايما هيك. ما هي طبيعة علاقتك مع الدين؟ بعيد شوية على الدين، بعيد شوية على الصلاة يعني. ايش دخلني انا؟ انت اللي انقذك يا اخي. يلا. ها ضياء. شو حبيبي؟ شو اخبارك؟ والله تمام. سمعت انك بتعرف تعمل سحر والعاب خدع بصر هيك. انا شاطر في شيء اللي هي قراءة الافكار، okay؟ okay. واللي هي يعني نقدر ناثر على الشخص اللي قدامي. اهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج جيجي، انا حسام كويك واليوم معنا ضياء زي ما شفتوا طبعا. تمام، احنا حاليا من جينا المعبد هذا الصراحة حاليا حندخلوا له. okay ضياء، انت بتعرف شيء عن البرنامج؟ عارف شو حنسوي اليوم؟ لا مش نسوي اليوم لا، لكن عندي فكرة على البرنامج، لكن شو حنعمل لا. okay، يعني حيكون في تحدي gaming طبعا، انا pro player دائما بفوز ولا عمري خسرت. bro اللي حابب انا موجود، انا جاهز ونتحدى. بتلعب فورتنايت؟ بلعب فورتنايت، بطخك طف طخ. فورتنايت لعبتي انا اصلا، لما عملوا فورتنايت انا كنت من المؤسسين تاعون اللعبة. كالعادة ما تستعملوا like للفيديو وتسيبوا تعليق، تكتبوا لي مين حابين تشوفوا بالحلقات الجاية وشو حابين تشوفوا العاب نلعبها برضه، وما تستعملوا subscribe لقناه مزاج لانه قربنا نوصل 3 مليون، وعلى 3 مليون راح تصير مفاجاة كثير حلوة. العاب حمسهم، ايوه خذوا اعمل subscribe، مفاجاة كثير حلوة. اسمع شو هي المفاجاة؟ ما بعرف. وكمان حتلاقوا قناة ضياء في الوصف وقناتي كمان ما تشتركوا فيهم. okay ضياء جاهز؟ لا والله جاهز. GG. انت نطيت؟ لحظة انا ما نطيت. طيب تمام، من وين؟ okay. okay ضياء، هلا بدنا نلعب انا وانت، نتحدى بعض بفورتنايت، نشوف مين بيجيب kills اكثر. اللي بيجيب kills اكثر باخذ 1000 point بالاخر. حلو، حبلش بيك، يلا. بلش فيها. okay، انت لعيب فورتنايت صح؟ لا شوية شوي شوي. بلعب كل يوم بقول لي. لا والله شوي. انا اخر مرة لعبت فورتنايت 2019 يمكن. بس. انت اربح عن نفسك، انت خذ ال kills تاعونك عشان تفوزني. مش موضوع kills، ما احنا team مع بعض، فاهم؟ team؟ يعني احنا عندنا two targets، ال target الاول انه نفوز، هذا شيء واضح. أنا ال target الثاني انه مين فينا اللي يفوز. الثاني انه مين يعمل kills أكثر. اول، بعدين انا اروح اكمل اخذ ال kills. okay okay، شو اللي بطخ؟ ولا شيء. شو اللي ها؟ شو اللي بيطخ؟ لا بمزح بمزح. بلشت باول واحد. انت طخيته؟ قتلته خلاص، في عداد الموت صار. صح، اجى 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 حيقتلني حيقتلني. ضياء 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 ساعدني. وينه؟ لسه ما عندي سلاح انا. كيف اخذ السلاح؟ تعال تعال تعال، شو بعمل بحياتي؟ خذ هذا. انا معي fire. خلاص خذ هذا، حلو قوي. okay شكرا. welcome. هلا هذا صار معانا في شيء انت ما بتعرفه، اذا هذا الشخص قتل واحد بينحسب ال kill لإلي. لك انت؟ اللي انت يعني بدافع فلوس، هذا مشتريه. حقتله طيب خلاص ها؟ لا ما تقتلوش، بيقتلنا الاثنين. لا والله قوي كثير. ما هو شفته بيساعدنا. في واحد في واحد. لا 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 اقتل. انا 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 طلع assist عندي، يا الله شو الغش هذا. ايوه شفت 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 قائد جبابرة. وش هالطاقة السما؟ أنا ليش كله انا assist يا اخي؟ ايوه ايوه ايوه، يسار يسار يسار. وين وين؟ بس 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 حتدخل فيهم على طول. تمام؟ اصبر اصبر. أوه. استنى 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 استنى، انا حنزل انا حنزل صراحة. موضوع في واحد لازم اخلص بايدي، لازم اخلص بايدي. ايوه ايوه. اوي احلى kill حبيبي. والله وحش، لا تعيدها. انت اخذت الثاني؟ ها؟ اخذ الثاني، اخذ، خذ له. شو صاير؟ ولا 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 ولا. كيف اغير سلاحي؟ كيف اغير سلاحي؟ قتلته. والله وحش. استنى استنى استنى، كيف طلع فوق هذا؟ اوه. تعال تعال تعال، في كثير معاك. لا لا. شو اللي صار؟ قتلت. ولك موت! هذا زي القرد. ايش صار؟ ما بيموت. موت. okay هيك. bot. والله. انت بتشوف يطلع منك. انت بتشوف ال gameplay كيف قتلته اصلا. ما بنصحك تشوف. بس بس ابعد ابعد. ارحل. ضياع، شو رايك بال keyboard والسماعات؟ والله خفيفين وحلوين والله. والله والله جد. GN على فكرة. keyboard في اشياء gaming. والله؟ yep. okay. كيف؟ بس اسال. بتبيع اشياء gaming؟ في تعال، في gaming، في كل شيء. ما كنتش عارف. ال zone، ال zone دخلت عليه. ايوه ايوه، لحظة لحظة يا هذا انسان ولا شو؟ هربا هربا هربا، تعال. تعال وين؟ لا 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 لا، غدروا فيا، غدروا فيا. مين؟ تعال. لا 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 لا. شكون يضرب فيك؟ ضربوني ضربوني ضربوني، ضيع ضيع. يلا يلا، زود زود. لا! ضربوني هذول. لا لا لا، ايوه ايوه، تعال تعال، ساعدني ساعدني ساعدني. خليك. لحظة لحظة، انا حموت. ضربوك كمان؟ لا دمي راح. بنت انت؟ دمي راح، دمي راح. خسرت خسرت. والله عيب عليك، اقسم بالله العظيم. شفتوا كيف بترك صاحبه وبروح بيهتم في حاله؟ والله العظيم ما لحقت، انا كنت باش نموت. ما حبيت ما حبيت ما ما. يا الله، من وراك، من ورا جرتك متت. ايش دخلني انا؟ انت كنت حنقذك يا اخي. انت ال bot، انت متت. ناقص اثنين، ناقص شخصين. تعال تعال، انت ما بعرف يا اخي شو اسوي له. رقم والله واحد. شفت طيبة القلب احيانا تقتل الناس الشخص. المشكلة يا ريت ساعدني، يا ريت انقذني، المشكلة انك متت. على كل الحالات انت فزت، صح اوجي؟ ما انا قتلت نفسي. كالعادة انا بخلي الضيوف يفوزوا. عندكم keyboard ثاني؟ بكسر بكسر. ضياء. بسم الله. ايوه. انزع النظارة. ايش في؟ طيب شلنا. سوف أطرح عليك أسئلة شخصية وعليك الاختيار بين الإجابة بصراحة أو تناول المزيج المقرف أمامك. Sweet هاي. طيب مش حجاوب، مش حجاوب، يلا. Sweet حلو. طيب okay. من برأيك محتواه أنجح، غيث مروان أو أسامة مروة؟ أسامة بصراحة يعني. أسامة لأنه يتعب على محتواه، أسامة كثير شاطر ذكي. سأزودك بأسماء 3 بنات وعليك الاختيار بين من ستتزوج ومن تكون في علاقة معها ومن تقطع علاقتك معها. الخيارات هي نارين بيوتي، بيسان إسماعيل، سرة الورع. والله أنا نجاوب ما عنديش مشكلة، لكن عليك الإجابة كأنهن افتراضية غير مرتبطات. عيب والله، عيب نحكي، عيب عيب نحكي. إذن عليك أن تناول المزيج. بسم الله. اسمع، في رايحة مش تمام. مش okay. اسمع. برضه بروح ارجع والله لسه ذقت شوية بس من ذقت شوية من مش عارف شو حاطين، شو حاطط يا اخي. هل يوجد أحد في حياتك؟ لا. ما سبب عدم ارتباطك حتى الآن؟ شوف، أنا مش رافض فكرة الزواج، لكن الفكرة رفضتني، فاهم؟ حاسس إنه الفكرة هي اللي رفضتني. ما هي طبيعة علاقتك مع لين محمد؟ لين أختي الصغيرة، لين والله بيني أنا ولين تقريبا 10 سنين. Sweet والله، يعني أختي الصغيرة لين. ما هي طبيعة علاقتك مع الدين؟ إجت فترة قبل بعدت شوية على الدين، بعدت شوية على الصلاة يعني، بعدت على ربي، وهذه حاجة حسيت بها يعني قلبي وجعني فيها برشا. وأنا ضميري والله ما أكذبش عليكم إن أنا ضميري ديني يأنبني كثير إذا ما صليتش ولا شيء. فالحمد لله أنا حاليا مواظب نصلي. على فكرة حاجة ما تعرفهاش، وأنا صغير كنت أرتل القرآن. السحر هو ضد الدين؟ لماذا تمارس السحر إذا كان ضد دينك؟ لا، أنا مش عم بعمل سحر، نكون واضحين، أوضح لك، أنا مش عم بعمل سحر، أنا مش عامل جلب الحبيب وتقريب القريب ولا مش عارف هذا قطع علاقات، مش هذا الموضوع. لا، نعمل خفة يد، نعمل شيء اسمه علم. كم هو مدخولك الشهري من اليوتيوب ومن العروض التي توافق عليها؟ ما بقدرش احكي لك مدخولي، بس الحمد لله يعني مدخولي يخليني الحمد لله مكفي موفي. Depends. حدد رقم أو تناول من الطبق الذي أمامك. بالنص بالنص okay 15000 درهم، احيانا بتكون 20 بتوصل، والله احيانا بتوصل 30 واحيانا بنزل 10، بس بالنص يعني 15، بين 15 وال 20. عندك سؤال ثاني ولا خلصت؟ انتهينا الحمد لله. شو ضياء، كيف كان ال OG؟ شكلك مش مبسوط. مبسوط. شو عملت فيه؟ Bro، مش okay. مستفز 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 كثير. خلص خلص، انا هلا حفرحك حبسطك. هلا بدنا نعمل تحدي جسدي انا وانت، نشوف مين حيفوز. Okay؟ كالعادة انا حفوز يعني. هاي طلع هاي، بتعرف شو هاي؟ بدنا نحط هاي هيك وتعمل هيك. منظره بضحك كثير، بس اسمع هذا التحدي، بدي اشوف شطارتك يعني، بتعرف تعمل هيك ولا لا. يلا جاهز؟ جاهز. تفضل امسك، تعال. يلا. طيب ضياء، قل لي. هلا بدنا يعني هاي مش عارف شو اقول لك، شفت منظري قبل شوي كيف كان؟ بدك تعمل زي هيك، بدك تعمل زي هيك وتلف تلفها. Okay؟ بس البوقعها البوقعها. Bro مظهرك كثير غبي بصراحة. اسمع اسمع، البوقعها اكثر هو خسران. انت حاول، لازم تحاول تضلك مركز انك تخليها. انت شاطر فيها؟ انا اول مرة اعملها اليوم. والله؟ والله. ظهر شاطر. 3 2 1 ابدأوا. ابدا. من وين من وين؟ ابدا. لا، ما انا ضايع بال location، اصبر. ابدا. انت ما بدات اصلا، انت غشاش. Okay خسرت. Bro ما بقدر، من وانا صغير بخسر. بتلعب إلهي لا هوبا، انا ملك الغابة شايفك قطة. اسمع، اكتشفت، هكرت والله، هكرتها. كيف عملت؟ اكتشفت glitch glitch glitch، والله ما بعرف كيف. كيف زبطت؟ والله ماني عارف، والله ما تسألنيش. هلا ضيعت ام ال glitch، مش عارف كيف ارجعه، والله ما بعرف كيف. Okay انا مش عارف، انا كنت اشرب شوي. هلا هوب هلا هلا هوبا. لا لا اسمع، انا ملك الغابة شايفك. اسمع اسمع، شوف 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 تحت. طب لا لا مش لهالدرجة، مش لهالدرجة يعني، تحمست كثير انت. Okay اخ، لحظة لحظة، لازمني اشيل هاي. ليش يا OG؟ ليش يا OG؟ شو هذا 10 9 راحت النظارة. 8 7 اي 6 اسمع، اقسم بالله العلي العظيم. 4 حل عني. 3 Bro ليش بتخسر فيا؟ يعني مش عارف، انت شفت اللي صار. ما انا مكتشف glitch، مبسوط بال glitch. هكر اللعبة. Bro والله ماني عارف كيف، والله العظيم ماني عارف كيف. تعرف من وانا صغير كنت بكرهها. ضياء هو الفائز. حبيبي thank you. طيب حبيبي انت فزت هلا، مبسوط؟ اكيد دائما. هلا عندي مرحلة، مرحلة الأسئلة. Okay مستحيل تفوزي فيها، أنا معلوماتي العامة يعني. ليه بسألك سؤال، أنت عامل برنامج، أنت المفروض تسمي اسم البرنامج تعال خسرني، بس يعني في مرة شايفك فايز. اطلع برا. ولا مرة. اطلع برا، يلا جد. اطلع برا. برنامج كله خسر فيه. تعال. طيب اصبر. Okay ضياء، جهز لي حالك هلا شوف. Okay السلام عليكم. ورحمة الله. والله حلوة هاي حبيبي. يلا جاهز؟ جاهز. هلا بدي اختبر معلوماتك العامة، يعني على ال gaming، على كل شيء هيك يعني. شوف انت لو يعني شاطر بس بالسحر ولا بكل شيء؟ طيب نحاول نحاول نحاول. شوف على كل سؤال بتجاوبه راح تاخذ 100 نقطة، فانت هاي يعني فرصتك انك تجمع نقط طبعا. والله حلوين. بس شوف هلا اول شيء حيسالنا اسئلة وحيعطينا 4 خيارات okay لكل سؤال. اللي بياخذ الايد اول اسرع هو اللي له حق انه هو يجاوب، بس اذا جاوبت غلط الشخص الثاني بيجاوب direct. ما هو الاسم الرسمي للعبة فورتنايت؟ فورتنايت العالم المفقود، فورتنايت إنقاذ العالم، فورتنايت حرب النجوم، فورتنايت معركة العروش. أنا عرفت، يلا. أنا عرفت، إنقاذ العالم. صحيح. متى تم إطلاق لعبة فورتنايت لأول مرة؟ 2015، 2016، 2017، 2018. مش عارف. طب ليش حب ايد؟ لا لا بحاول بحاول بحاول، لحظة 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 مشان نكتشف. 2018. خطأ. 2017 صح؟ 17. صحيح. والله كنت حكي 2018، 2017 قسما بالله. ما هو اسم العملة الافتراضية المستخدمة في لعبة فورتنايت؟ Coins، V-Bucks، Dragons، Skills. احكي غلط. انا انت اللي جاوب. لا لا، V-Bucks، V-Bucks. okay صح. صحيح. ما هو اسم المنطقة المركزية في جزيرة فورتنايت في الفصل الأول؟ لا مستحيل. بعرفها بعرفها. Tilted Towers، Blazy Park، Da City Depot، Lonely Lodge. انا مستحيل الاجابة أعرف. الثانية. خطأ. لحظة لحظة. صحيح. وو، هاي الوحيدة حافظها اصلا بس لانه حكاها هو متردد فحسيته. لا، Tilted هي ال مش عارف. أي لعبة تتضمن شخصيات مثل ماريو، لويجي، وبوزر، Sonic the Hedgehog، Super Mario، Final Fantasy، Resident Evil؟ نص نجابوا الاثنين. okay. يلا بخليك لانك جايبها غلط. Super Mario. صحيح. okay، هلا المرحلة الأخيرة حتكون مع ال final boss. مين تتوقع يكون ال final boss؟ مش عارف. هلا بتشوف، تعال جهز لي حالك، يلا يلا أوب. okay ضياء، هلا عندك ال final boss. حزرت مين ال final boss؟ لا. انا. Okay. Okay ضياء، هلا انت بدك تلعب، واذا فزت تاخذ 500 نقطة، واذا خسرت ما تاخذ ولا شيء. بس انا مهمتي طبعا حكون اني اخسرك، فما تفكر الموضوع حيكون سهل. حلو. عندك دقيقتين. طيب. طبعا انت بدك تلعب only up، بدك توصل ل 100 متر. اذا قدرت توصل ل 100 متر انت بتكون ربحت. اوف، على فكرة صعبة 100 متر، ها والله مش سهل. 3 2 1، ابدا ابدا ابدا، يلا اطلع فوق، اطلع فوق، يلا اطلع اطلع بسرعة. طيب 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 طيب. بسرعة بسرعة بسرعة، خليك مركز في اللعبة. وعملنا ما في داعي اني انا اصلا اعمل شيء يعني. خسر. لا لا والله، اسمعني اسمعني، على فكرة انا لعيب. okay، ورجيني ورجيني لعبك، ورجيني لعبك، يلا كم اطلع. لحظة والله جاهز في حق، والله سبايدر مان تحمس، انت اقسم لسه بالله متحمس. لسه بالصفر انت يا اخي. bro والله مش مني، من يا سبايدر اخي ما مان عملت شيء هذا. انا لسه. bro سبايدر مان متحمس شوية ف طب okay، اطلع فوق اطلع فوق، ايوه ايوه، ركز ركز، يلا ركز. اسكت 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 اسكت. ايوه اسكت. اطلع من مكان. تحكيش معي، ما تحكيش معي، سيبني أيوة. سيبني سيبني اطلع. سيبني نط. لحظة. نط نط، راح الوقت. نط، راح الوقت. اقسم بالله وين رحت انا وين؟ bro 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 ما تستفزنيش bro، ما okay، تستفزنيش. okay، okay. خليني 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 افوز، بعطيك نص الهدية، بعطيك نص عطشان الهدية. انت عطشان؟ جيب لي جيب لي شاي. طب كم المشكلة ما... راح اهجم عليك سبايدر مان اقسم بالله. طب يلا اطلع، ركز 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 ركز. bro مش هيك على فكرة. فاضي المي معه. لحظة لحظة. ركز ركز. طب جبت شو؟ جبت شو؟ خليتني بعين واحدة، جبت شو؟ ما عندي tissue، انا اسف، خلاص كمل هلا. طيب. okay لهلا يعني. bro والله خسرت اقسم بالله. سهل صراحة، كثير سهل. ما انا فين؟ ما انا ضعت، ما انا نزلت بالصحراء. شو جايب امي 30 هون؟ ثانية. استسلم، هو استسلم اصلا. سبايدر مان راح camping، مش فاهم انا، اول مرة اشوف سبايدر مان راح camping. طب يلا اطلع فوق، اطلع فوق بسرعة، اطلع فوق. لحظة. يلا. طب جيب لي حاجة نشربها. يا الله شو مجيبني انا، شو مجيبني؟ ما في داعي خلاص، انت اصلا اسمع. طيب حل عني شوي، حل عني شوي، حل عني شوي، حل عني شوي، حل عني شوي. طب وصل حل عني 50، شوي. وصل 50 انا راضي. طيب حل عني شوي. وصل 50. طيب حل عندي شوي، حل عندي شوي، حل عندي شوية. خلص الوقت، خلص الوقت. bro والله ما تستسلم. خلص الوقت، خسرت. bro وصل. انتهى الوقت. شو صح؟ noob. 100 نحي منهم 74 كم؟ شو bro والله مستفز مستفز، هذا دايما هيك؟ هذا على طول؟ والله جد. لا لا انا ما بعمل هيك اصلا مع حد يعني أنا. طيب وين tissue؟ فيش tissue؟ حبيبي اسمع حركة المي هاي حمستني والله العظيم. اعطيني شيء ثاني، سبايدر مان، ايرون مان، هات. الولد يا جماعة مش عارف يلعب والله بدي يقتل، هات فورتنايت شيء اعطيني. يا جماعة ما نتحمس، هذا احنا ما اتفقنا هيك، احنا المفروض تخسر تزعل، ازعل ازعل. والله والله بدي العب، ازعل شوي. حبيت حبيت. لا حول ولا قوة الا بالله. مبروك مبروك الفوز. والله شو حكيت لكم من اول الفيديو، اقسم بالله يعني هو واحد حكى لي انا صانع معاهم فورتنايت، اول ما بلش فورتنايت قال لي كيف اطخ؟ انت بعقلك؟ طيب اسمع اسمع، شو انتوا عارفين عن انتوا عارفين يعني انا دائما بحب اخلي الضيوف تفوز، يعني ما بحب اطلع واحد زعلان. okay OG، ورجينا النتائج عشان نشوف مين اللي راح يوصل معنا في الحلقة الأخيرة على ال live. حنلعب زي ما انتوا عارفين افضل اثنين راح يكونوا على ال live قدامكم في تحدي، ونشوف لعبهم بالحقيقة قدامكم. برجع بذكركم اكتبوا لي بالتعليقات مين حابين تشوفوا بالحلقات الجاية وشو الالعاب اللي حابين تشوفوها، وما تنسوا كمان تعملوا like وتفعلوا زر الجرس. اليوم مش ينسى، okay؟ في هديه. في 3 هديه. مليون، قربنا نوصل 3 مليون، فوصلوا 3 مليون عشان تشوفوا الهدية والمفاجاه، واشتركوا في قناتي وقناة ضياء، وشوفكم بالحلقة الجاية. GG. طيب اصبر، خليني راح تاكل، اصبر بجي معاك.